كتبدا في تحضير اطباق ديال الحوت اللي هي تازناكت وطاجين ديال زيز. مهم تازناكت غادي نديرو مشوي، غنحتاجو فيه الصوص الصوجا، وغنحتاجو الازير والزعتر وشويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت. غنشدو هادشي كامل غنوجدوه بحال ماغيناد، وغادي نشرملو به الحوت ديالنا ونخليوه ابار. بين ما نشعلو الفخرات وداكشي يكون هو شرب شويه ديال الاقامه، عاد نشويوه. خليكم معايا من بعد تشوفوا الطريقه. نديروا معلقه لاموطارد، سمحوا لي ما قلتهاش لكم قبيله، معلقه تاع لاموطارد صغيره. غادي نديروا هاد الزعتر اللي قلت لكم، الزعتر والازير، ونديروا الصوجا بطبيعه الحال على حساب القياس ديال كل واحد. نديروا الحامض، هذه راه حامضه، انا غندير غير النص ديالها، وشويه ديال الملحه، شويه صافي. نخلطوا هاد لا ماريناد، نخلطوها مزيان ونشرملوا بها الحوتات تازناكت. ونديروا الزيت، انا درت زيت البلديه هنايا القياس. نحاولوا ندخلوا هاد الاقامه مزيان في الحوت باش يجينا منسم وبنين. والفخار راه كيما كتعرفوا كاملين بلي الفخار تبارك الله كيجيب الماكله بنينه. ودابا من بعد ما درت فيه الشرموله ديالو، غادي نغطيه نخليه يتسرح شويه، يشد الاقامه ديالو مزيان، يدخل له الاقامه، ومن بعد غادي نطلقاو. وبالنسبه للحوت نسيت ما قلت لكمش، اللي بغى يشويه راه كيقطعوا يصايبوا، يعني تصاويب ديال الشوا، كيقطعوا من الظهر حيد ليه السلسول. كاين الناس بالنسبه للناس اللي في المغرب، راه الناس اللي تبارك الله كيصايبوا الحوت راه كيعرفوا يصايبوه. دابا نخليه وندوزو من بعد التحضير ديال الحروطال. وبالنسبه للطاجين ديال الروطال ولا الزيز، غادي نديرو مطيشه اللي مقطعتها قريضات صغار، وغادي نديرو ثومه، طوماط كونسونطري، القامه اللي هي الفلفله والابزار والكمون والقزبر يابس، شويه ديال المليحه، ورقه ديال الراند، عندنا ربيع قزبر ومعدنوس، وعندنا الكرافس. غادي ندير هادشي فوق البوطه يتشحر. بيد ما انا وجدت الزيز، بيد ما قطعته يكون هو ديجا تشحر شويه. غندير زويته العود، بطبيعه الحال نديرو زويته العود. الطاجين درتو فوق البوطه يتشحر. من بعد ما غادي نشوي هذوك الحوتات، غادي نكمل لي الطياب فوق الفاخر. غنشدو هاد الروطالات نقطعوهم. تقدروا تقطعوه بالموس، المهم انا درت شويه نحيد ليه هاد
هادو بقص. من بعد غادي نكمل بالموس. وهانتوما معايا تشوفوا الطريقه ديال تحضير طاجين مسفيوي ديال الروطال ولا الزيز. الزيز تقدروا طيبوه بالزيتون ولا صوص كيف ما كنطيبوا الحوت عادي، ولا تقدروا ديروه بلا صوص والبيض، كيجي تاني زوين. طاجين ميكس تقدروا ديروا فيه الزيز ولي كريفيت، المهم الحوت اللي عندكم. انا متوفر عندي غير الزيز دابا هو اللي غادي ندير. انا المهم انا نكمل التقطاع الاخر وغادي تشوفوا كاش غادي نزيدوا على الطاجين. راه كيجي زوين شهيوه مسفيويه. هنايا في اسفي تنقولوا ليه زيز، ولكن في السميه ديالو تقدر تختلف من منطقه لاخرى، تقدر في شي مدينه اخرى عنده شي سميه اخرى. ايوا هاني كنقطع حتى الاخر. خليكم معايا، تقدروا ديروا الطروفه اللي بغيتو كبار صغار متوسطين على حساب. دابا انا كنقطع تقطاع يعني عشوائي ماشي مقاد كامل.